السلام عليكم خوتي. دونك كمل الفيديو ديال لا تيرمينولوجي ايكونوميك. وصلنا لي كاركتيرستيك دو بوزوان. شنو هما طبعا المميزات ديال لي بوزوان؟ لي بوزوان سون إليميتي. الحاجيات هي غير محدودة. plus l'homme est civilisé plus il prouve des besoins. كل ما كان الشخص ولا كل ما كان الإنسان في عصر حضاري أكثر، كل ما طبعا طلب لي بوزوان أكثر، طلب الحاجيات بزاف. il y a 100 ans, les hommes ignoraient l'existence de l'énergie électrique. تقريبا الناس تقريبا عام كانوا طبعا كيهملوا طبعا الطاقة الكهربائية. alors actuel واش ممكن اننا نخلى لان طبعا على الطاقة الكهربائية نو بزز منك لي دونك لي بوزوان كنا سون إليميتي. الخاصية الأولانية دابا لي بوزوان سون فاريا. الحاجيات تتغير من زمان إلى زمان آخر. دو لو طون إي دو ليسباس تتغير في الزمان كما قلنا بأن طبعا واش البورتابل كان عبارة عن حاجية قبل هذه 100 عام؟ نو. دابا ولا سي ان بوزوان دون ليسباس. لي بوزوان ديال الحاجيات ديال المغاربه ماشي هما الحاجيات طبعا ديال فرانسيس ولا ديال الاسبان. الحاجيات تتغير حسب الزمان وحسب المكان. لي بوزوان سون كونتاجيو سيتادير شي واحد طبعا كيأثر فيك، يعني انه المحيط كيأثر. Un adolescent n'éprouve-t-il pas plus souvent un sentiment de frustration quand son copain reçoit un lecteur DVD alors etc. Donc ملي كنقولوا طبعا كونتاجيو يعني ان لي بوزوان كتأثر بالمحيط ديالك. تقدر تبين لو بوزوان ديالك، تقدر ما تبينش البوزوان ديالك. كاينه شي امور في شي عائله ما خصكش تهضر فيها، دونك واخا كتكون محتاج لينا ما كتهضرش فيها. العكس طبعا في عائلات اخرى كمثال. لي بوزوان sont prolifiques et s'engendrent l'un à l'autre. Le fait d'acheter une voiture طبعا ملي كنقولوا prolifique يعني ان اذا satisfait un besoin اخر كيبان. فحال انك تشري طبعا اون فواتور، ضروري غادي يتادي بك انك تشري ولا انك تمشي لاسيغونس، انك تشري طبعا المحروقات الكاربيرون، انك تشري وانك تشري وانك تشري. les facteurs responsables de l'accroissement et des variations de besoins sont. شنو هما العوامل اللي كيؤدوا تغير الحاجيات وايضا تزايد الحاجيات؟ الريفوني يؤدي الى تغير وتزايد الحاجيات. لو بروغري تكنيك تزايد وتغير الحاجيات. لا بوبليسيتي كتاثر فيك وكتبين لك ديك الحاجه واخا ما كتحتاجهاش، اذا كتاثر فيك، اذا كتبدل لك الحاجه وكتزيد لك فيها. لو ميليو سوسيال الوسط الاجتماعي اذا كان كيتناول شي حاجه ولا اذا كان كيلبس شي حاجه كياثر فيك وكترجع كتحتاج ديك الحاجه. اذا هادو العناصر طبعا اللي كيزيدوا واللي كيبدلوا طبعا الحاجيات. اكزيرسيس صنف لي هادو نو بريمير سكوندير اي تيرتيير. كمثال مونجي حاجه اساسيه، مونجي بريمير. se vêtir primaire. acheter un vêtement chaud, acheter un beau vêtement chaud. acheter un vêtement chaud normalement primaire, ou un beau vêtement qui est secondaire. se promener secondaire, se distraire secondaire, partir en vacances avec ma famille, acheter une TV, acheter une lessiveuse, acheter une voiture portable. ملي كنقولوا acheter une voiture يعني secondaire ولكن de luxe, acheter une voiture décapotable كما قلنا. manger, se vêtir, vêtements, acheter un vêtement secondaire ولكن acheter un beau vêtement chaud tertiaire. se promener secondaire. se distraire انك تتمتع primaire normalement ممكن تكون secondaire. partir en vacances secondaire. acheter un TV حاجة زايدة secondaire.
ولكن acheter une voiture décapotable طبعا تغتير كما طبعا كتشوفوا. لو شابيتر جوج غنهضروا على لا rareté et la consommation. دونك شنو هي لا rareté؟ insuffisance d'une source par rapport à un besoin. هو كفاية مورد بالنسبة لواحد الحاجة. الناس كيحتاجوا شي حاجة ولكن الموارد ديالهم محدودة. هذه طبعا غير يعني أنه العكس ديال موجود بزاف. À la différence de la pénurie qui est momentanée, conjoncturelle et où limitons l'espace, la rareté هي ظاهرة عامة ومطلقة. ملي كنقولوا غار يعني أنه موجود شي بزاف. Certains auteurs définissent comme objet de l'économie politique la lutte contre la rareté. بزاف ديال دارسي الاقتصاد كيقولوا بأن الاقتصاد هي طبعا مواجهة النذرة، يعني كيف نقتصد في الأمور ديالنا. ليكونومي او نون غاسبياج، الاقتصاد أو عدم التبذير، عدم اقتصاد أو عدم تدبير الموارد ne se comprend qu'en présence de biens utiles non abondants. إلا إذا كانوا طبعا الأمور نادرين يعني non abondants ماشي متوفرين بزاف. ce qui est abondant peut être gaspillé. اللي طبعا abondant اللي بوفرة ممكن أنك تزبيه، ممكن أنك طبعا تضيعه، ممكن تبدلوا يعني تزيد فيه. D'autres auteurs font remarquer qu'au fur et à mesure que les sociétés se développent، بزاف ديال لي زوتور شنو كيقولوا كل ما طبعا المجتمعات تطورات nouvelles raretés apparaissent، هناك نذورات جديدة كتبان. L'économie est alors productrice de rareté. إذا l'économie هي منتجة أصلا ندرة. Les ressources naturelles abondantes et gratuites se transforment en biens économiques par leur exploitation intensive. Donc الموارد النادرة المتوفرة والgratuite والمجانية تتحول en biens économiques، تتحول إلى سلع اقتصادية بطبعا الاستغلال الكثيف ليها. لو بري فوقاش كيبان لو بري كيبان ملي الشيء كيكون طبعا ما كيكونش متوفر بزاف. لو بري apparaît alors comme la mesure à la fois de la rareté et des biens et de leur utilité. donc لو بري كيقيس لي جوج، كيقيس لي ليتيليتي د الشيء، كيقيس لي واش كنحتاجوه بزاف ولا ما كنحتاجوش، واصلا واش نادر ولا ماشي نادر. يعني لو بري مرتبط بجوج، بلا rareté et l'utilité. La consommation هي l'emploi d'un bien، الاستهلاك هو استعمال شيء أو خدمة en vue de soit de sa transformation dans la production، سواء باستعمالها في الإنتاج اللي كتسمى consommation intermédiaire، soit dans la satisfaction d'un besoin أو لتلبية الحاجة. implique طبعا la destruction immédiate ou progressive du bien. طبعا إذا استهلكتيها كتعطي لها طبعا تدمير immédiate يعني اللحظي، يعني أنك تستهلكها كتمشي. يعني كنقولوا لا كونسوماسيون جوج، عندنا كونسوماسيون فينال وعندنا كونسوماسيون انترميديير. كونسوماسيون انترميديير إذا السلعة دخلت في عملية الإنتاج، إذا أنت استهلكتيها مباشرة تسمى لا كونسوماسيون فينال. La comptabilité nationale كتستنكي لا كونسوماسيون انترميديير لا كونسوماسيون فينال، هي طبعا اللي قلناها قبيلاتي بلا ما نزيدو نعاودوها. من بعد كتجي لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس، أما يسمى استهلاك رأس المال الثابت. رأس المال الثابت هما داك لاكتيف ايموبيليزي اللي عندك، لاكتيف ايموبيليزي كي سينونيم دو لامورتيسمون ايكونوميك. لاكتيف ايموبيليزي لا ماشين، لا كونستركسيون، داك البنايات ولا داك الامور اللي كتكون طبعا كتبقى لك مده طويله. والاستهلاك الاقتصادي هو اللي كنسميوه لامورتيسمون حتى في الكونطا. لامورتيسمون الاستهلاك الاقتصادي إلا حد ظهروا أمور جديدة أحسن من ديك الحاجة وديك الحاجة طاحت الثمن ديالها، ولا حيت استهلكتيها بزاف طاحت الثمن ديالها. وإما على حساب البروغري تكنيك ولا على حساب ليتيليزاسيون. لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس مرتبطة بجوج، إما بلا كونسوماسيون استهلكت ليتيليزاسيون الاستهلاك أو لو بروغري تكنيك. دونك لا تيوري ميكرو ايكونوميك اي مارجيناليست. ملي كنقولوا طبعا مارجيناليست يعني confond la consommation et la demande.
ما كتفرقش ما بين الاستهلاك والطلب. لا كونسوماسيون سوبوز لا كونسوماسيون كتفترض بان واحد لاجون ايكونوميك، واحد الشخص كيمتلك واحد الغوفوني اللي ديجا عنده، وطبعا une dépense financée par le revenu. Les travaux de spécialistes des études de marché et de marketing, le sens commun selon la consommation des biens dépend notamment à la religion du revenu excédent. يعني أن التيوري نيو كلاسيك ربطتنا الاستهلاك بالغوفوني، وإنما دابا الماركتينغ الجديد ربطنا الاستهلاك بالغوفوني، ولكن بالكلاس سوسيال، بالجهة، بالجنس، بلاج اكسيتيرا، بالسكنة، ما ربطاش نهائيا فقط بالغوفوني. لا تيوري نيو كلاسيك اللي هي لا تيوري مارجيناليست ربطتنا لا كونسوماسيون بايش؟ ربطتنا لا كونسوماسيون بالغوفوني. ولكن دوطخ فاكتور، كاينه امور اخرى كتاثرنا على لا دوموند، اللي هي الدين، اللي هي الدخل، اللي هي الجنس، واش انتينا بنت ولادك، السن اكسيتيرا. دونك notion connexe. Crédit de la consommation, crédit consenti au particulier pour régler au comptant des biens de consommation pour lesquels il se porte acquérir. Il constitue l'un des formes de crédit pour achat à tempérament. ما تنساش كريدي دو كونسوماسيون طبعا هو داك الكريدي اللي كتمشي كمثال المارجان، ولا كتمشي هو الكريدي اللي كتشبرو باش تستهلك به ساهل. كتمشي اما مارجان ولا شي سوق كيعطيك طبعا كتشري طبعا بالكريدي، ولا كتمشي تما باش تشري كيتسمى كريدي دو لا كونسوماسيون. بابي دو كونسوماسيون هو داك لي زيفي دو كوميرس، هو داك الطريطات اللي كتبيع طبعا بالكريدي للناس، كتسمى لا تريت بابي دو كونسوماسيون. وكاينه اللي كيسميها طبعا ليتر دو شونج. شابيتر 3 راسيوناليتي، العقلانيه المطلقه او العقلانيه المطلقه او العقلانيه. ليكسبريسيون راسيوناليتي ايكونوميك هو طبعا يستعمل كورامون، يستعمل بشكل متداول باش يوصف لي السلوك ديال لو كونسوماتور وديال السلوك ديال المستهلك والسلوك ديال المنتج كما كان. اي كونسوماتور اي برودكتور السلوك ديالو نحاولوا ما امكن نقربوه بلو تيرم العقلاني. لا راسيوناليتي ايكونوميك تشكل الافتراض الاساسي ديال الاقتصاد كامل. يعني يمكنش تدرس الكونسوماتور والبرودكتور الا اذا افترضتي انه عقلان. إذن la rationalité économique peut être tenue par le fondement de la économique positive. ممكن أننا نهضروا على la rationalité comme étant كتنتمي la science économique positive. La science économique positive شنو المعنى؟ هو أننا كنوصفوا الحاجة كما هي positive. Elle consiste à isoler dans le champ de l'action sociale un domaine bien déterminé dans lequel les agents, individus ou entreprises présentent un comportement obéissant aux des principes considérés comme rationnels. Recherche du maximum de satisfaction. ملي كنقولوا الشخص كيبقاش على لو ماكسيموم دو ساتيسفاكسيون يعني انه راسيونيل. Rationalité absolue. Très souvent, pour simplifier, on dit qu'il s'agit pour le consommateur de son utilité. اللي كنقولوا في العاده كنقولوا بان لا راسيوناليتي مرتبطه بان الكونسوماتور خصو يماكسيميزي، خصو يلبي الرغبه ديالو اكثر ما يمكن، ولكن تحت واحد القيد عليها راسيونيل يعني انه عقلاني. هو عارف بان الحاجيات ديالو غير محدوده وباغي يشري بزاف، ولكن خصو يلتزم القيد ديالو اللي هو 1000 ولا 2000 درهم الشهر ديالو ولا اللي في الجيم ديالو. البروديكتور حتى هو خصو يماكسيميزي البروفيت، ولكن سو لا كونترا دو برودكسيون تحت تكاليف الانتاج. دونك ملي كنقولوا لا راسيوناليتي الكونسوماتور باغي ماكسيميزي لا ساتيسفاكسيون لو مينيموم افيك لو مينيموم طبعا ديال الريفوني. البرودكتور باغي ماكسيميزي لا برودكسيون، باغي ماكسيميزي البروفيت افيك لو مينيموم. La rationalité occupe donc ce point de vue une place centrale dans les comportements économiques. Donc تشغل طبعا تشغل التفكير ديال لي زوتور اكسيتيرا لانها هي في السونتر ديال التفكير الاقتصادي.
l'économie est la science qui étudie le comportement humain. طبعا هذا تعريف ديال روبنز، ليونيل روبنز، كيقول لك بأن الاقتصاد هو علم يدرس السلوك الإنساني كونه علاقة ما بين الغايات والوسائل النادرة للاستعمال المتداول. طبعا هذا واحد بحال كنقولوا واحد مثال شهير، واحد التعريف شهير كيعني بأن الإيكونومي يدرس السلوك ديال الإنسان كونه علاقة ما بين الغايات ديالو، يعني il veut maximiser la satisfaction، ومع لي مويان ديالو. بالنسبة للبروديكتور عنده لا مويان هو البيدجي ديالو، وبالنسبة للكونسوماتور عنده لي مويان هو الغوفوني ديالو. ودوك الغوفوني والبيدجي الالتيرناتيف ممكن تستعملو وممكن تمشي تشري بهم من عند الفورنيسور، والفورنيسور هو اللي يستعملو، كيتسمى استعمال متداول، لأن الوسائل نتداولها مع بعض. نفس طبعا الفكرة ملي نقولوا اومو ايكونوميكوس، طبعا داك اللي بالحمر كيمعني لوم راسيونال، هذه لا راسيوناليتي ابسول. Selon l'homme est réputé rationnel lorsque poursuit des fins cohérentes avec elle-même، يعني ملي كيكون عنده غايات متجانسة، وملي كيستعمل طبعا أدوات متجانسة باش يوصل له. هناك غاية وهناك أدوات. Les limites de la rationalité absolue. Elles semblent en effet négligées. Donc, cette hypothèse est souvent critiquée, notamment par l'école de l'économie comportementale, car elle semble ne pas refléter totalement la réalité du comportement individuel. هناك سلوك إنساني ماشي ضروري أنه يكون عقلاني. أنا كمثال في الجوع ممكن نشري الكتاب، ولكن العقلانية شنو كتقول لك؟ أنا في الجوع ديك 10 دراهم خصني نشري فيها ما ناكل. D'une part, le comportement impur, donc le biais émotionnel، ديك الاحاسيس وداك الشيء، كنكون انا باغي شي حاجه ولكن لا بوبليسيتي ولا شي حاجه كتثيرني وكنمشي نشري واحد الحاجه واخا ديجا ما محتاج. لا بلوبار دي ديسيزيون كتكون طبعا دي كو دوبورتونيتي. لي ليميت لي ريلاسيوناليتي هما طبعا لي ريفلكس اي دي دون دو شاكان، لي لور اي لي بوت بيرسونيل. لا كونيسونس بيرسونيل هي ليميت اللي عاد عاودناهم طبعا، ولكن فقط بطريقه اخرى. دونك كاينه العقلانيه المحدوده. العقلانيه المحدوده التي يغي كبيره ديال la troisième théorie de la rationalité limitée. Les personnes s'arrêtent à la première solution. الناس توقفوا في الحل الاول، ما فكروش بزاف لان ما عندوش معلومات. La personne s'arrête à la première solution satisfaisante rencontrée. Donc justifier en économiste la thèse de la rationalité limitée. Il se demande s'il serait économique d'explorer pour chaque problème toutes les solutions avant de se décider. كيقول لك بان عندك واحد المشكل اقتصادي، عندك واحد المشكل ديال الشوماج، ديال البطاله ولا شي حاجه، واش قبل ما تاخذ شي قرار كتجرب الحلول كامله؟ نو طبعا. La rationalité limitée. Le principe selon lequel l'afraid ont tendance à réduire les problèmes à des modèles simplifiés. المشكل كيكون كبير وانت كتردو طبعا ستيتو، لأنه extraire les éléments essentiels، فقط كتجاوب على العناصر الأساسية اللي فيه. Décider c'est bien plus que choisir. Pour Herbert Simon, la décision dans les organisations، القرارات في المنظمات أو تنظيمات شركة، حكومة، مدرسة etc. n'est pas un simple calcul. طبعا ماشي واحد الحساب سهل كو افونتاج، شنو هما الامور اللي غنخسرهم وشنو هما الامور طبعا اللي غادي نكتسبهم، شنو هما لي كو التكلفه وشنو هما الامتيازات. نو pour utiliser une utilité espérée dans sa vision de l'économicos. C'est le comportement du décideur dans l'organisation qui doit l'objet d'analyse. طبعا هذا الامر طبعا الاساسي هو ان اللي كيديسيدي هو اللي كنهضروا على واش عقلاني ولا ماشي عقلاني، ما كنهضروا على لا راسيوناليتي ليميتي في الكونسوماتور بروديكتور، كنهضروا على صانع القرار ما كيكونش عنده معلومات كافيه باش يجرب الحلول الكامله باش يوصل طبعا اون راسيوناليتي طبعا سوبوزي طبعا ابسول. نتمنى طبعا هذا الشيء يكون نال الاعجاب ديالكم، على الاقل باش تسالوا القراءه ديال هذا البوليكوب
نسهلوا على بعضنا الشغل. نسألكم الدعاء خوتي، نسألكم الدعاء خوتي. إذا طبعا شي شخص طبعا كتعرفوه كيقرا هذا الموديل اكسيتيرا، سردوا له ليا لاشين باش حتى هو يستافد وتعم طبعا الفائدة. نسألكم الدعاء خوتي، والله يحفظكم. بارطاجيو طبعا لا ليا لاشين مع الأصدقاء ديالكم وفي الجروبات ديالكم. الله يحفظكم، نسألكم الدعاء.